أعرفكم باسمي سفيان عبد الرحمن نعمان. بدأت مشواري المهني في تشكيل الإطارات واستغلال الإطارات المستعملة قبل حوالي 5 سنوات، عندما تكالبت الأمور على اليمن وعلى المواطنين وأنا واحدا منهم. يعني خرجنا من الأعمال، ضاعت الأعمال، لم يبقى معنا مصدر رزق. بحثنا عن مصدر رزق، كانت لي هوايتي الفنية دافع كبير لي أن أبحث عن عمل ومصدر رزق لي ولعائلتي. فجاءت حادثة الإطارات وإحراق الإطارات، وكان قلبي يتألم كثير للمنظر هذا البشع، الانبعاثات الغازية في السماء والأطفال عندما يمرضون من هذا. طيب، أنا لست جندي كي أحمل الوطن أو سياسي كي أدافع عن الوطن، أريد أن أعمل شيء لوطني، فلماذا لا أبحث عن شيء يعطي هذا الوباء شيء آخر؟ الأدخنة هذه نحولها لشيء آخر. الإطارات، وصلنا إلى أحد الإطارات. الإطار هذا لماذا لا نستغله بأشياء أخرى وأشياء جميلة نستفيد منها؟ فبدأت من هنا مشوار الإطارات. كانت البداية بداية طبعا لأي عمل جديد بداية مبهمة للناس وحتى للأهل، ما حدش يعرف إيش يسوي هذا. لو ما كان سفيان ابن الشيخ عبد الرحمن ابن الأستاذ أحمد محمد نعمان بالشوارع يلقى التوائر، قالوا خلاص هذا قد مجنون. أنا لي هدف كبير، أنا لي هدف أكبر من هذا واشتي أوصل له، ووصلنا له وبدينا بالخطوات الأولى والثانية والثالثة الحمد لله. هي كانت من الصعوبات الأولى هي العمل المهني في الإطار نفسه، لابد من معاون جنبك. كان المعاون الأول لي طبعا اليوتيوب، واليد المعاونة لي كانت 2 أيدي من بداياتي. المحمدين طبعا أنا أشكرهم شكر كبير جدا. أول محمدين محمد أحمد عبد العزيز، هذا يعتبر ولدي والذي هو ماسك معي الأمور الإدارية والدراسات. الأخ محمد جهاد أحد النازحين، محمد جهاد كان أحد النازحين اللي وصلوا لصنعاء، وكان من أول اللي وقفوا معي بدون فلوس. بدينا نحن الثلاثة هذم بأعمال فنية، وكان كل ما تظهر لنا فكرة نشوفها بالفيديو مثلا أو تطلع لنا في برؤوسنا نقوم نطبقها على طول. هدفي كبير أن أنا أوسع هذا المشروع. بعد ما بدينا نحن والأخوة توسع النازحين عندي، وهيأت لهم خيمة، هيأت لهم مسكن، هيأت لهم معمل، بعمل ذاتي وعمل شخصي بمجهودات شخصية ومجهودات شخصية من ناس محبين لي. من أول ما بدأت كانت معي أختي، طبعا أختي أول من بدأت تدعمني، وطبعا زوجتي الحبيبة اللي كانت أول ساند لي في البيت، ووراء كل رجل عظيم امرأة طبعا. وصلنا إلى هذه المرحلة، توسع بدل 5 النازحين 6 نازحين، بدل 6 النازحين اللي يتدربوا على العمل واكتسبوا مهارات عملية. 7 نازحين، 8 نازحين، 10 نازحين، 15 نازح، 20 نازح، 70 نازح. وصلنا إلى حد 70 نازح تدربوا على هذا العمل.
الحمد لله أنه نحن أخذنا هذه الفكرة وغرسناها في ناس آمنوا فيها، آمنوا بأنه هذه الإطارات حماية للبيئة واستغلال كبير للوطن، نستغلها للمحافظة على البيئة، لتشغيل العاطلين، لإعطاء منظر جمالي، للتشجيع على التشجير. طبعا الأونلاين والمواقع التواصل الاجتماعي وسعت هذا المشروع بشكل كبير جدا. حتى الآن في مجموعة من الناس في شبوة، في مجموعة من الناس بمارب، في مجموعة من الناس بعدن، في مجموعة من الناس بالحديدة يتواصلوا معنا أونلاين. أدربهم على العمل، أدربهم كيف يخيطوا الكراسي، كيف يشكلوا الكراسي، كيف يعملوا الكراسي، بحيث إنه إيش مش شرط إلا سفيان يكسب، أهم شيء الناس تكسب. مثل ما كنت أنا من دون عمل وجدت لي عمل من الشارع، في ناس غيري مثلي مع انتشار الموضوع ساهمت معنا محافظة تعز بمساهمة كبيرة في إنعاش هذا المشروع بتأهيل حديقة الحيوان بتعز بالحوبان. كان لهم دور كبير جدا صندوق التحسين بتعز بالحوبان، أنهم دفعوا معنا دفعة كبيرة وأعطونا مجال أن نحن نستطيع نعمل أشياء لم نعملها من قبل لضيق المكان. وصلنا إلى صنعاء، بدأنا بأعمال كثيرة من في المؤسسات. عرضنا طبعا مع أنه إحنا نهتم بالنازحين، عرضنا هذا الموضوع على المركز المجتمعي للنازحين بمؤسسة الاستدامة، المؤسسة التنمية المستدامة، إنه في معانا نازحين، في معانا نشتي نشغلهم، في معانا أفكار حلوة ممكن نعمل بها للمجتمع، للحدائق. رحبوا بكل سرور هذه المركز المجتمعي، كانوا أشخاص رائعين جدا. للأمانة المؤسسة التنمية المستدامة SDF كان لهم الخطوة الأولى الجبارة عندما استقطبوا المفوضية السامية للاجئين للعمل معنا، وبهذا العمل وبهذه المرحلة استطعنا عمل حديقة غزة وتأهيل حديقة غزة من الإطارات المستعملة. استغلينا تقريبا 35 إطار بشجرة واحدة، استفاد الأطفال منها. ندعو الشباب، ندعو كل المهتمين، ندعو كل المبدعين، ندعو كل اللي معاه أي فكرة ابدأ فيها وشوف ملامحها وانت بتتحمس تخرج للباقي. ابدأ، لا تيأس، لا يأس مع الحياة. أنت مصر على الشيء ضروري ما توصل. إذا كان هدفك سامي وهدفك وطني بتوصل.